ممنوع تلبس الكعب بداية الحمل، وممنوع طلوع وركوب الدرج. اسمعي يا ننوش، ممنوع لبس الكعب بداية الحمل، وممنوع طلوع الدرج كتير، ولو سمحت تكون نانسي دلوعة على راسي. وشو كمان دلوعة ذي الفترة، ولازم تتحمل هذا الشيء، وطلباتها أوامر، وشكرا وربي يتمم لها آخر. الله يسلمك، هي طلباتها أوامر وكل شيء، وهي خلص لسه يا محلى أنت لسه ما شفتي شو راح أعمل أنا. بس يا ريت وقفت على الكعب وطلوع الدرج ونزوله. البهارات ما بيصير كثير بهارات بالأكل، ما بيصير ادخل وطفي وشغل اضوي وافتح الستاير، ما بيصير هذا الشيء. او هي اهم شيء. يعني نامي نامي لتشبعي، بس المهم السهرة إذا بتريدي السهرة ما تروح، إذا النوم بده يأثر على السهرة ما بدي، نامي كل النهار واسهري. الله يخليك. أيوة أنا مشان تعرفي. وشو كمان؟ شو كمان قلنا؟ بيبسي. بيبسي ممنوع، ممنوع مشروبات غازية، ممنوع تشيلي الأولاد، ممنوع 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 كل شيء. كم مساعدة؟ في اثنين صاروا أربعة. شو بدك؟ شو بدك؟ لا لا حبيبي. شو بدك؟ لا لا. ايوه انا مرتاحة مرتاحة مع تنكي صوت. ايوه، وانا لك عندي كل اسبوع بدك كل يوم نطلع هيك اغير لك نفسيتك وافسحك واطلعك. بدك صحيح ما جربنا لهلا قعدنا بقلب برج خليفة، شو رايك نجرب؟ هلا كله بياخذ اطلالة برج خليفة لانه هو المعلم فما حدا يعني قليل ما جربنا. خلص بدك تجربي قلبه بنجرب. شو بدك؟ ما بعرف هذاك شو بده عم طلع فيني ما بعرف. شو بدك حبيبي؟ انا ما عندي مشكلة. خلص شو بدك؟ نحن وحدا ثاني. ها؟ يمكن شغله نص ايه. المهم ممنوع كثير اشياء انت رح تمشي، ممنوع منعا باتا تتصرفي اي تصرف من دون ما تساليني، ترجعي للطبيب ريتشو مسؤول عن الحوامل في السنة هي، سنة 2026 ريتشو للحوامل المسؤول عن شؤون الحوامل بالكامل، وشو اللي بيصير وشو اللي ما بيصير. فيتامينات وعصائر وفيتامينات. بتقوم الصبح عصير برتقال، انا بكره بخبر تنكيسو وبخبر دانا عصائر برتقال وكوكتيل، بدك تشربي كوكتيل كل يوم، كل يوم يومي يومي كوكتيل. في عندك بدك تروحي تشوفي الدكتورة بدك تكتب لك انواع الفيتامينات اللي لازم تاخذيهم من شان ان شاء الله بعدها من الظلام. شو كلهم كلهم تمشي مثل ما بدي انا. خلي لي اياكي. ايوه ما بدنا ننام بين القبور ونشوف منامات جحشه وحشة. كمان المكسرات اساسية، المكسرات ننوش، المكسرات ضرورية جدا. بطلت احبل. شلون ما عاد ينفع هذا الحديث حبيبتي، على كيفك الشغلة. مكسرات، العسل، كل الشمع العسل اذا بدك، عرفتي؟ الشمع بكره بجيب لك عسل للحوامل، في عسل خاص للحوامل، في عسل خاص للحوامل. وبدي اجيب لك مكسرات بتكتري الكاجو واللوز والفستق، الفستق هذا الفستق السوداني كثير. يعني في لسه في امور كثيرة بخبرك عنها. الافوكادو بدك تاكلي افوكادو، بدك تاكلي لا حبيبتي لو سمحتي اليوم انا ماني ناوي انام. انا اليوم حياتي الحديث يعني خلص لو بنأجله. هيك ماشي. صار يزعجني، ما بصير انزعج. لا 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 لا. هلا 20 دقيقة بشغلوا اخر نافورة وبنروح خلص. بدك اياه تاكلي حلو؟ جاي على بالك حلو؟ ما شطفنا تمنا، ما اكلنا، ما نزلنا هيك، ما نشوف حلوياتهم، ما شوف. غلبت انا بدي. غلبتي؟ شو؟ شو بدك؟ عيران، بطلب لك عيران، العيران بيهضم منيح، الخيار بيهضم، كلي خيار بيهضم الخيار، السلطات لهي، إذا تغلبتوا فيكم تاكلوا عيران بدك تسممني انت؟ لا لا، إذا بدك سلطة بطلب لك سلطة، سلطة. لا لا لا، عرفتي بتهضم، لشو ال 7 Up؟ عصير، عصير orange ولا فراولة ولا؟ بيعمل لي حرق ال orange. طيب بكريه؟ مين بكريه؟ ابني بجوز ابني المستقبلي. هذا من الاسماء التراثية عندنا بحلب نحن، شو فاكره؟ بكري، هيك عبي تمك بكري. والله بقول لها لاختي ابنها اسمه بكري. الله يخليك. طار الورد، طار والله. ايش يعني؟ ايوه. لا خلص قرعه مثل العادة وقت نوصل هلا. خلينا اول شيء في مراحل نوصل، اول شيء خلينا نشوف اذا كان صبي ولا بنت، بعدين بتنزل القرعة. انا على العدل قرعه، بنشوف بنحط اسماء، هي بتختار اسمين، انا بختار اسمين وبنعمل قرعه. شوف من اول اهون. ست راسي طلع ستك هون بالبحر. لا اسمع، مريم مين سماها؟ انا سميتها. سند مين سماه؟ حياتي ما دخل قرعه بالعدل. ليه؟ انا عملنا قرعه ليه؟ بسند. سند مين سماه؟ عملنا قرعه. بس بالاول انا كنت مسميته، بعدين غيرنا. ايه غيرنا، بس عملنا قرعه. انا بس انا يعتبر انسان قانوني اخي. بس يعتبر اخي قرعه. لحد الان ما سميت الولد. اخي بالقرعة، قرعه لو سمحتي، قرعه يا قرعه، قرعه. كسرنا اللي اي قرعه. حق حق، هي بتكتب اسمين وانا بكتب اسمين. ماشي. ويسحبوا الاولاد. لوقتها، كل شيء بوقته حلو، لا تبلشي من هلا. ايوه، مشتهي على شيء، بدك شيء بكري؟ لا. لا لا.